خبر آخر نشوف مع بعض. يلا يا عم ركز معايا، عايز اقول لك حاجه. ممكن اتجوز راجل متجوز لو في حاجه ناقصاه من مراته يا حنينه. اللي قال كده انت فاهماني غلط. شفتي يا حبيبتي. لا انا ما قلتش كده. تصدقوش ده كداب. امال قلت ايه؟ انا قلت اول شيء خليني اقول لك حاجه، انت كنت رافضه فكره الجواز من اساسه بتصريح لإلك سابق. واتجوزك ليه وانا عبيطه؟ قلتي معظم الرجاله اللي انا عاشرتهم او شفتهم عندهم سكيزوفرينيا. صح، ده اللي قلتيه. صح. وده معناه ايه؟ غير الحديث بعد فتره، قلت قلتي لو حبيته واقتنعت بيه تتجوزي. ما هو انا ما غيرش الكلام، فاهمه ازاي؟ انا قلت قالوا لي ما اتجوزتيش لغايه دلوقتي ليه؟ قلت لهم علشان انا معظم الرجاله عندها فعلا الانفصام شخصيه. انا ما بقتش مبسوطه الحقيقه ان انا عمري ما كنت مبسوطه. ليه يعني؟ ازاي يعني؟ يعني هم يقبلوا لنفسهم. معلش ما تزعلوش مني يا الرجال، انتوا مش رجاله، انتوا ملايكه اللي معانا في دي مجنونه دي ولا ايه؟ مين دي؟ يعني معظمهم يقبلوا لنفسهم ما لا يقبلوا لمراته. انا احب الطبيعيه في التصرفات. انا بحب الستات. انت بتضحك مثلا، جاي هزر معايا، يهزر معايا ومراته موجوده، مش ياخد دور ان هو لا ما بيهزرش وخايف من مراته. والست برضه اللي تنكد على جوزها عشان بيهزر بره برضه عندها نقص في الشخصيه. زهقت من البيت، من العيال، زهقت مني انا شخصيا. انا احب الطبيعيه. فانا ما احبش الراجل يبقى قدام مراته حاجه وبره حاجه تانية. بالظبط. انا احب الراجل يبقى بطبيعته، حتى الراجل بيبقى كده انا بتجنبه، ما بتعاملش معاه. لعلمك بقى الستات بتحس جامد قوي لما الراجل يبقى مش مبسوط مع مراته، واكيد خدت بالها انك انت مش لابس الدبله في ايدك. خلاص فاهمه ازاي؟ لكن يعني انت اذا في قاعده وضحكتي كان ممكن تكون رده فعل مش حلوه من الراجل اللي معاكي برضه. لا هو ممكن ايه يعني قدام مراته يبقى متحفظ من غير مراته، يتكلم بود ومش عارفه ايه ويهزر. لا، خليك قدام مراتك، عايز تفضل متحفظ خليك متحفظ قدام مراتك ومن ورا مراتك. عايز تبقى على طبيعتك خليك قدام مراتك او من ورا مراتك. ده اللي انا قلته. دي وانتو سي ترعه منجو، غيطان مانجا فاضيه، ما تجي نروح هناك ونزيطه يا كبير. ماي وايف. بسرعه بسرعه، قوام يور نمبر and call me back. لما تقال لي لما ما اتجوزتش عشان كده، فاهمه ازاي؟ لكن قالت السؤال التاني بقى، قال ممكن تتجوزي واحد متجوز؟ قلت لهم لو حبيته واقتنعت بيه ومراته فعلا مقصره معاه واتاكدت انها مقصره معاه. تتاكدي ازاي؟ ست ما يملش منها. انا اقدر اقول لك الست دي لازم اسالها، هو انت فكرك انا ممكن اتجوز واحد وانا عارفه ان هو متجوز من غير ما اسال مراته؟ يعني تاخدي الموافقه منها تقصدي؟ تاخدي ما يموت ولا يغور في 60 دقيقه موافقه مراته الاولى. اي لو ما قبلتش يبقى عنده الجرأه، اصل انا برضه مش هتجوز من وراها. جاتك نيل عليك وعليها. ناقصه ايه اللي ناقصه؟ يعني هقول لك على حاجه، مثلا تكون مراته عندها مشاغل في حياتها مش قادره تملى حياته بما يكفيه، فاهمه ازاي؟ انا شامه ريحه واحده. او تكون مراته تفكيرها وحياتها وصلت لسن، بصي خلي بالك الست ممكن توصل لسن بيبقى عندها تشبع من الراجل وبتكتفي باولادها، فاهمه ازاي؟ وعايزه يعني ماليش نفسي اخرج، مش عايزه، ما تجيش تقرفني، ما فاهمه ازاي؟ ده طول اليوم قرفني، رايحه فين؟ جايه منين؟ بني ادم غيره ومقرف. فهو بيدور على واحده تانية تملى الفراغ ده، فاهمه ازاي؟ هل انا لو لقيته هو كده واقتنعت بيه ثقافيا، خلي بالك ثقافيا وماديا ونفسيا وفكريا، هتجوزه. ادي هتحل. بصي في حال رفضت هي ليها اختيار، يا اما تكمل، يا هو بقى اللي له اختيار، يا اما يكمل معاها. وانت ماذا عنك؟ ما خلاص بقى، لو هو خد انه يكمل معاه خلاص خير وبركه، هعمل ايه؟ انا هعمل. لا، لو هو عايزك وهي مش موافقه وانت عايزه تتجوزي. يا ما نفسي تنسى البت النيله اللي انت بتحبها دي وتحبني انا. احنا هنعمل احلى دويتو.